هاي راح اسوي دونتس. وصفة نفسها مال المطاعم، بس شنو يراد لها تعب، يعني يومين تخمير، لا والله يوم واحد 24 ساعة. عاد اخلي هنا 250 جرام طحين. طبعا دائما اني اخذ الطحين قبل ما استعمله حتى ادخل بيه اكبر كمية من الهواء. جيد. صفر الميزان. وراح نخلي شكر 30 جرام. بس راح اخلي الشكر 30 جرام. اوكي. ونخلة هذول همين نشيلهم. وراح اضيف كيس واحد خميرة اللي هو 7 جرام. هاي دراي اكتيف ييست، خليها كلها. جيد. هسه راح اخلي خاشوقة واحدة مال شاي ملح. باعوا هاي خاشوقة الشاي، مو تستعملوا غير خاشوقة، هاي خاشوقة عدلة، هاي مال شاي، مو ذيك مو خاشوقة مال شاي، ذيك غير شكل. خليناها خاشوقة الشاي واخلطها، وراح اطق بيها بيفتين. هاي وحدة وهاي الثانية. يا تلحقون علي ما يلحقون. على السريع لحقته. وهسه راح اضيف مي، ما راح اضيفه كله، راح اضيف شوية من عنده، مو شوية، اكثر كمية يعني. راح ابقي الباقي واخلطه زين. شلون صارت اصدقائي العجينة؟ هسه راح اطلعها من الكاسة وابدي اعجنها بيدي. لازم تصير كلش عجينة يعني لماعة ولمس الشكل، يعني ما ادري شو يسموها. هسه راح ابدي اخلي الزبد بالعجينة شوية شوية، لازم ما يصير كله على السريع بعدين ما يدخل. شوفوا شلون صارت اصدقائي العجينة، كلش مطاطية ولونها يلمع شايني. راح ابقى اسوي لها هالشكل بس حتى تلزم نفسها ونكمل. كاسة خليت بيها زيت، دهنتها بالزيت. وهسه راح اخلي العجينة مالتنا شوية، اخلي زيت على وجهها. وهسه راح اغلفها واخلي فوقها نايلون على الوجه مالتها، مو بس فوق، يعني هالشكل. اغطيها كلش زين حتى ما يصير بيناتها هواء. هالشكل. هذا كله لزقه هنا حتى هي من تتخمر يدفع. شوفوا يابا هذه تخمرت. هسه راح اشيل الكيس هذا الفوق، شوف طوبة صارت. وهسه راح اعجنها، راح اطلع كل الهواء من عندها واخليها بنفس الكاسة. راح اعجنها زين ها يابا، و ارجعها تتخمر مرة الاخ. طبعا العجينة راح تتخمر 3 مرات 4 مرات، لا 3 بس. هسه راح اغلفها مرة ثانية بالنايلون، خليه على الوجه. اشد هذا منه. وهسه راح ادخلها بالثلاجة الى باكر، اخليها تتخمر على كيفها بالثلاجة الى باكر. اوكي نشوفكم باكر. طبعا اليوم الصبح قعدت كان الدايركت كله متروس. ها شاهين بشر ايش صار من الدونات؟ خرب اشتغل؟ لا ترى يابك فرق وقت بيناتنا. فمن الصبح دزيت لي شنو ريوق اسوي دونه ثاني شنو. وبعدين تذكرت انه ما عندي بيض، فلازم هسه رايحين للجامع، ورا ما نرجع اروح اشتري بيض حتى اسوي كريم باتيسير واحشي بيها الدوناتس. هاي اذا صارت، اذا نجحت. يابا هذه العجينة مالتنا من الثلاجة، باعوا شلون صارت، تقولون كيكة. راح اعجنها، اطلع من عندها الهواء، خليه احطها على الميز. جيد. هسه راح افتحها اسوي هالشكل. يعني راح اقصقصها واوزن القطع مالتها، لازم تكون كل القطع متساوية. كل قطعة لازم تكون 50 جرام. خلينا نشوف ايش قد. هاي 50 الاخ ايش قد، 60 صارت.
هذي اوكي يابا، قطعناهم خمسينات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 وحدة. حتى اخمرهم راح افرش نايلون، لان احتاج اشيلهم بكلش سهولة حتى لا يلزقون. راح افتح نايلون هنا عالطول واصفطهم. باع عمي باع. هسه راح اسويهم كرات مثل مال الصمون مال الخبز، ونشنقهم يعني نكفلها هالشكل. تصير لازم تكون كفلة قوية، فأنا اسويها بيدي هالشكل احسها اسهل. باع شلون دا اكفلها هالشكل حتى تنسد 100%، لان اقدر اجمع اكبر كمية من الهواء بداخلها من تتخمر. بعدين اسويها كرة كملنا، غلفتهم بالنايلون. راح اخمرهم 4 ساعات. بس راح اسوي كريم باتسييه، ما راح اصور يعني تعبت، والوصفة موجودة نفسها بال بريفترولز سويناها قبل. اوكي هسه راح نبدي نقلي الدونات. عندي هنا زيت، راح اقيس درجة الحرارة مالته، اريد يكون بال180، مو اكثر ولا اقل، بعدين يحترق وبعدين ما يستوي. باعوا هاي الدونتاية اشيلها هي والنايلون مالتها، وارجع اذبها بالزيت. بسم الله. هسه راح اقلبها. يا الله. والله شكلها اوكي جيد يعني، لا بأس. لا والله كلش حلو. هذه اول وحدة كملت. واو، لا ما شاء الله كلش خفيفة يعني بيرفكت. وصفة نجحت ما شاء الله. نجيب اللخ. تدرون شنو؟ قبل شوي فتحت وحدة من برا استوت، بس من جوا بعدها عجين. فايش راح اسوي؟ راح اقليهم وارجع اخليهم بالفرن حتى اسويهم من جوا. طبعا هاي كل مرة هالشكل يعني اجرب وصفات وافتحها، مثلا هسه هاي بيها عجين احاول القي لها حل. انتو صعب عليكم التحكم من درجة حرارة الزيت، لازم ننزلها على 70، بس احسن شي بالفرن حتى نسويها من جوا. عندنا هنا الكريم باتيسير دا يرقص. باع الشغل عمي، باع رقص باع، معناته هذا زين. هسه عندي هنا كريم باتيسير راح احشيها. صار هواية. هسه راح نجربها ونشوف شلون صارت. زين شان هاي شلون تنوكل. باعوا نقصها بالنص نلزمها هالشكل وناكلها. تدرون شنو؟ تسوى التعب كله، يعني تعب مع اليوم كامل 24 ساعة تخمير تسواها، وفد شي فوق المو طبيعي. انتقام وفوق المو طبيعي هاي. تدرون شنو؟ انا راح اطيح حظي. عايف الهندسة المعمارية وعايف امتحانات، وقاعد اسوي دونات الساعة 11 بالليل. اخليه اروح ادرس احسن لي.